أهلا بيكم في قناة وي. هحكي لكم حكاية جاشاكورو، فلو انت قلبك جامد خليك لغاية آخر القصة. كان يا مكان كان عندنا امبراطور ياباني ظالم بيفتري على كل خلق الله، لكن محدش قادر يعترض لأن جيشه كان قوي جدا، والامبراطور كان بيدي رجالته مرتبات عالية وكمان بيوت كنوع من الرشوة علشان محدش منهم يخونه مهما اتعرض عليه من مغريات. لكنه ما توقعش ان احد قادة الجيش بتاعه يتعاطف مع الشعب، وفعلا قامت ثورة كبيرة بقيادة الساموراي تايرانو ماساجدو في القرن العاشر. لكن لازال ده مجرد واحد ضد الآلاف. مهما كان عدد مؤيدين الساموراي من الشعب، لازال جيش الإمبراطور أقوى وأكتر منهم، فانهزمت ثورة الشعب أمام قوة الجيش وتم إعدام الساموراي علشان يبقى عبرة لغيره. بنت الساموراي كان بالنسبة لها والدها كل حاجة، خاصة رمز الشرف والخير، علشان كده قررت ان والدها عمره ما هيموت بأفكاره، فحاولت انها تقود الثورة من بعده، لكنها كانت اقل حكمة وهيبة منه، علشان كده محدش مشي وراها. هنا بقى لقت ان قوة ارادة الشعب اضعف بكتير من قوة جيش الامبراطور، ومهما حاولت لازالت هي الجانب الضعيف، علشان كده قررت انها تجيب قوة اكبر من الامبراطور، فما كانش قدامها غير احتراف السحر اللي بيها ترجع والدها علشان يقود الثورة، بل وكمان هتضاعف قوته علشان يقتل عشرات الرجال بضربة واحدة. لكن السحر عمره ما بيحقق أماني. الساموراي رجع بالفعل، لكن من غير عقل، ما قدرش يتعرف على بنته أو حتى يفتكر أي حاجة منها، سواء عن الثورة أو حتى الشرف. كل اللي هو فاكره رغبة الانتقام من اللي أهدر حياته. ولأن الإمبراطور مش هو اللي قتل الساموراي بإيده، قرر الساموراي قتل شرطي الإعدام من غير ما يفرق إن ده مجرد راجل غلبان بيتبع الأوامر، والقاتل الحقيقي هو الإمبراطور. افتكرت روح الساموراي إنه كده أنهى مهمته وإن ممكن يرقد في سلام، لكن أحد الأرواح الهائمة طلب منه المساعدة في القصاص من اللي قتله، فنفذ الساموراي طلبه والروح رقدت في سلام. لكن الأمر اتكرر بحيث جات له روح تانية وتالتة ومئات الأرواح، حتى الشرف والأخلاق لسه عالقة في روح الساموراي حتى لو عقله ما تذكرهاش. ومن ساعتها بقى الساموراي هدف انه يقتصل كل قتلى الحروب او اللي ماتوا غدر، وطبعا واخد شكل هيكل عظمية عملاق، وبيتربص لهم في الغابات والمناطق الريفية بعد نص الليل. وبيقولوا كمان ان في عظمة من جسده تعود لشخص اتقتل غدر، علشان كده شكله مش شكل هيكل عظمي متكامل، بل مجموعة من العظام المتحركة. وكمان عايزة اقولك معلومة، بيظهر للضحية بس، يعني لو انت ماشي جنب الضحية وروح الساموراي ظهرت، انت مش هتقدر تشوفه، الضحية بس اللي هتشوفه، وكمان هتسمع صوت احتكاك العظام دي ببعضها، لحد ما أطلق عليه العامة جاشاكورو، واللي معناها الهيكل العظمي العملاق. فلو انت قاتل حد بصورة مباشرة أو غير مباشرة، فتأكد ان جاشاكورو هيجيلك بلا شك. ولو وصلت معايا المرحلة دي في القصة، تأكد ان قلبك جامد وكمان شجاع. ما تنساش تكتب لي في الكومنت ان انت شجاع، وتعمل اشتراك في القناة، وكمان تفعل زرار الجرس علشان يوصلك مني كل جديد، ولايك للفيديو من فضلك. استنوني في قصة جديدة من وي.